السلام عليكم. اليوم حبيت ندير une vidéo un peu spéciale, si je peux dire. علاه؟ Parce que ما نهضروش غير على la politique، البوليتيك، نتكلموا على المشاكل تاعنا. ولو كيما قالها واحد، je me rappelle plus qui c'est، قال la politique est le problème de tout le monde et les problèmes de tout le monde sont la politique. في الحقيقة يعني وخليكم تفكروا في هذا la sentence. أنا اليوم حبيت نتكلم على خاوتنا في وسطنا، ضعاف في وسطنا. ضعاف موش parce que مثلا fainéant ما يحبش ينوض يروح يخدم، ولا parce que يشتي ياكلها بالراقدة ولا، non، parce que ربي خلقو déjà، كي خلقو ربي خلقو نقص، يا عمى يا معطوب ما ينجمش يمشي، يا طرش ما يسمعش، يا ما يتكلمش، يا ما يسمعش، يا les handicapés كيما نقول لهم احنا، كيما يقولوا لهم الناس. Alors déjà هذا السيد هذا، الناس كل كيما شغل imaginez une course، الناس كل في la ligne de départ، الناس كل normaux، ويجي واحد يحطوا له ثقل تاع زوج قناطر فوق ظهره ويقولوا لازم تجري مع الاخرين وتوصل الاول، يعني avec les mêmes conditions de vie, de compétition, etc. On lui demande d'être à la hauteur de ceux qui sont nés normaux. Normalement, كون جينا مجتمع يعني محترم اللي يستاهل الاحترام، الناس اللي يزيدوا في زياده، ولا مثلا après un accident de la route، ولا après une maladie، ولا يولي معطوب، يولي handicapé، هاد الناس normalement عندهم حق الاحترام. Nous devons les respecter et les considérer mieux que tout le monde, parce que عندهم حاجه ناقصه باش يحكموا la ligne de départ pour vivre. حنا بالعكس، هاد الناس هذم في العوض المجتمع يعني يحترمهم ويعبرهم ويقدرهم ويحترمهم ويعطيهم الوسائل الكافية باش يقدروا يعيشوا يعني بصفة عادية. هذا المجتمع هذا اللي يلعبها يعني اسلام، ويلعبها نهار كامل ويصلي، نهار كامل هو يصوم، ونهار كامل هو يهضر غير على الدين، حتى كي يعطيك rendez-vous يقول لك ما نتلاقاوش على 4، يقول لك نتلاقاو وقت العصر، نتلاقاو من بعد صلاة الظهر. يعني باش نقول برك، انا je n'ai rien contre الاسلام، انا j'ai une grande rancune contre les hypocrites، المنافقين، نكره المنافقين. خاطرش هذا الناس هذا المعطوبين، هذا الناس خاوتنا هذا اللي المجتمع واش يلقاو من المجتمع هذا؟ Dans le meilleur des cas، يعني في احسن ما يرام، يعني كي يلقاو انسان طيب واش ايه يشوف معاه يقول مسكين يا حليلي، يعني لا لا لا، بابا بابا مسكين يشف، يعني يزيد له ضر على ضر. Imaginez روحك انت راك اعمى، ولا راك معطوب، ما عندكش رجليك، ولا ما عندكش يديك، ولا عندك عذبه، ولا عندك مشكل ما، ويجيك واحد يقابلك يقول مسكين، الله يشف، يعني تزيد تدخلو في ال septième sous-sol. هذا dans le meilleur des cas. بصح ما كانش غير هذا، هو هذا ناس ملاح هذا يهضر كيما هكا، parce que à part ça كاين اللي يجي عاقب يضحك عليك، كاين اللي يطرشك بالحجر، ولا كاين اللي يشوف ولادو يطرشوك بالحجر même pas ينهيهم، يقول ما ولدنا له الشيطان، et cetera et cetera. وبصفه عامه هذا ما c'est les comportements individuels، بصح بصفه عامه المجتمع، الدوله حطك في الثلث المنسي، في الثلث الخالي، انت ما تحسبش. انت علاه ما يخافش منك؟ واش راح دير؟ راح دير له ثوره، تخرج للطريق تيري عليه؟ ما تقدرش، معطوبك handicapé، donc ما يخافش منك، ما تقلقوش. هو اللي يقلقوه، يقلقوه الناس اللي قادرين يزعزعوه، اللي عنده عرش، اللي عنده الدراهم، اللي عنده الرجال، اللي عنده. اما الانسان الضعيف هذاك ما يقلقوش. ومادام رانا نحكيو في هذا الموضوع justement، هذه هضره تجيب هضره، نحكي لكم انا حاجه تخصني انا. وسبق لي حكيتها déjà، بصح معليش، مادام la vidéo اللي حكيت فيها هذا الامر هذا لربما ما شافوهاش بعض. انا ولدي handicapé، عندي ولدي مولاي الطاهر في عمره 22 سنة اليوم، زاد معطوب ذهنيا، يعني هكاك زاد ربي، هذاك هو المكتوب نتاعو، عطاه له ربي، la carte de route نتاعو عطاه له ربي في الوقت باش يحكم الطريق. قال له انت راك معطوب، معليش نقولوا حنا، وزاد كيما هكا امر تاع رب العالمين، c'est un cadeau du bon Dieu، لازم نقبلوه parce que un cadeau ne se refuse pas de toute façon. كون يعود حتى واحد عدوك يجيك يجيب لك cadeau، تحشم تقول له ما دي لي cadeau تاعك، alors كي يجيك cadeau نتاع ربي سبحانه تروز cadeau تاع ربي، au contraire مرحبا به ال cadeau هذا. وهذا ولدي انا في العائله، هو المحبوب في العائله، مولاي الطاهر، احنا نقولوا له مولاي. مرتي سماتو مولاي parce que زاد في الغرب وكان يعجبها ال prénom تاع مولاي هذا، يستعملوه جماعة الغرب. كنا احنا في سيدي بلعباس، سميناه مولاي الطاهر. donc هو المحبوب في العائلة عندنا، احنا نحبوه بزاف والحمد لله. يعني انا في عائلة اللي تحترموا هذا الطفل هذا، ولو معطوب، يعني يحترموه ويهزوه ويدوروا به ويسلموا عليه، يعني الحمد لله ما يخصو والو. ولكن كنت في الوقت وين كنت في الجزائر، انا كنت دائما غايب، كنت دائما en mission à gauche à droite. كنت نسكن في تبسة، je me rappelle à l'époque. بدا يكبر هو، هذاك الوقت كان في عمره واحد 10 سنين، 9 سنين، 10 سنين à peu près. يقلق في الدار، عينا نحوسو له كش نلقاو un centre ونديرو ولا ما كانش، ça n'existe pas. الجزائر ما كانش الامور، دبر راسك، يقول لك دبر راسك، ربطو ولا سنسلو ولا ديرو في la cave، ولا اذا عندك une cave، ولا طيشو ولا رمية ولا وكلو شوية دواء زايد باش يطيح يموت ولا. donc كانت مو واش دير له كرسي قدام الدار. كانت عندنا دار ارضي هكا فيها petit immeuble فيها ربع سكنات في الطريق، دير له كرسي باش يقلق مسكين، باش يتفرج الناس اللي فايت رايح جاي. واش يديروا له كي تخرجوا مو؟ يجيو الولاد الصغار هذوك يطرشوه بالحجر، اللي يجي عاقب يضربوا بالحجر. يعني هذاك المجتمع الباهية. وتحكي لي مرتي تقول لي انا لو كان كنت لما نشوف واحد من الولاد هذا يطرشوا، ما شفتش، بصح لو كان شفت ما نهضرش مع الولاد الصغار، الله غالب عليهم، بصح نروح مع والديهم نشوف معاه برك فاهم داير هذا والديه من كيف دايرين، هذا من اللي عندهم ولاد يديروا كيما هكا، parce que يكونوا الصورة تاعهم. يعني على كل حال هذوك الولاد هذوك ils sont l'expression de la mentalité de leurs propres parents. انا شخصيا انا نحط يدي في النار باللي ولادي عمرهم ما ضربوا بالحجر واحد كيما هكا، نحط يدي في النار. علاه؟ parce que انا نزرع فيهم واحد الافكار، واحد la façon de réfléchir اللي ما تخليهمش يحقروا الناس. الحاصل ولات ما تخرجوش، قالت لي ما يخرجش، قالت لي préfère يقلق في الدار، يبقى يدورك مسكين. روح يا زمان، ظروف لربما ربي شاف ليه، دار لي ظروف اللي نخرج من البلاد هذيك، نهرب من هذيك البلاد هذيك، من بلادي العزيزة عليا للأسف الشديد، ونرجع لها بلادي. على كل حال ce n'est que partie remise، mais ce n'est pas le sujet. bon، فرض عليا القدر كما يقولوا، المكتوب والمارو كما نقولوا احنا، هجرت. ومن بعد après 2 ou 3 ans لحقوني العائلة نتاعي، جا هذا مولاي طار لهنا فرنسا، البلاد الكفار، او كان في بلاد المسلمين وين كانوا يرجموه كالشيطان، يرجموه بالحجر، واحد ما يتقلق. جا هنا قاموا به واحد الشيء، يعني d'abord يعطيوه une allocation باش يعيش، يعطيوه une allocation soit مع والديه soit وحده، soit عنده une allocation يعطيها له الشعب، المجتمع يعطيها له. ثم داير لهم des centres partout، des centres. هذا الطفل ولدي هذا بني هذا في un centre، تجي تاكسي صباح تديه، تاكسي تجي تديه. ابن انسان مغاربي، maghrébin، fils d'un maghrébin، بلا بيستون ولا هم يحزنون. يعني ما درنا فيها والو، درنا اجراءات تاع الناس كل. جي تاكسي صباح تديه، وهذاك اللي يسوق التاكسي هذاك c'est pas un chauffeur taxi ordinaire، c'est un chauffeur taxi formé pour prendre des passagers اللي كيما بني. يديه لهذا le centre اللي راهو فيه. ال centre اللي راهو فيه هما ربما à peu près، ما على باليش بالضبط، entre 15 و 17. ما يقولوش même pas malade، هما يقولوا patient، ناس بين 15 و 17، résident، même pas patient. قدا عندهم المدرب ومربي واللي قايمين بهم، عندهم سبعة ولا ثمانية، plus المديرة، plus la secrétaire، plus l'assistante sociale، plus le psychiatre اللي يجي ثلاث مرات في السمانة، plus كذا. تشوفوا هذا le centre هذا اللي راهو فيه بني هذا، يعني c'est un paradis، c'est une sorte de chalet داير به الشجر، وعندهم وين يلعبوا، وعندهم يعلموهم يشوفوا كل واحد على حسب الموهبة تاعو. هذا يشتي jardinage نديوه مع الجنان يخدم، هذا يشتي bricoler نديوه مع ال menuisier، هذا يشتي sport نديوه كذا. وعندهم des activités، عندهم une fois piscine، يديهم la piscine par semaine، عندهم une fois calèche، يجيبوا لهم des calèches بالحصان يدوروا بهم، يحوسوا بهم، et cetera et cetera et cetera. Je veux pas m'attarder sur les détails. يعني ونتاعنا احنا ومن وهنا في بلاد الكفار، بلاد الكفار هذا الناس هذا اللي ما يقدروا يديروا والو للدولة، اللي لا يديروا ثورة ولا يديروا كذا. بصح المجتمع تاع الكفار وين تروح، العمارة اللي تروح لها تلقى فيها إذا ما كانش l'ascenseur كاين la rampe هذيك باش يطلع ب la chaise roulante تاعو برا في الطريق. حتى ال feu rouge، ال feu rouge ندير له حساب تاع اللي يعود عمى باش يعرف بلي feu vert، كاين feu vert، feu rouge auditif. في المترو مدايرين un système تاع الواحد كيعود عمى كي يمشي يعرف باللي او tel endroit. الحاصل مدايرين des dispositifs et des normes un peu partout وين المعطوب l'handicapé هذاك il est pris en considération، في ال restaurant، في les administrations، في الطريق، مداير لهم طوموبيلات spéciales، مداير لهم système spécial، مداير لهم toute une administration اللي تلتا بهم غير هما، مداير لهم des allocations spéciales، et cetera et cetera et cetera. وعندنا حنا هذا الناس اللي يزيدوا كيما هاك، شي يضحك وشي يبكي، ويعني في الحقيقة شي يبكي مش يضحك خلاص. ويجيني انا من بعد يخطب عليا ويدير لي برنامج يهضر لي على سيدنا يونس في كرش الحوته، ويا اخي وتدخل les toilettes تدخل برجل اليسرى ولا ما نعرف بليمن، وتخرج برجل الاخرى وكذا، وشي اللي يليق وشي ما يليقش، ويقول لي انا مسلم وكذا وهذوك كفار وهذوك طاغوت. واش تحكي يا سي محمد؟ انا حبيت نجبد على الموضوع هذا نتاع اضعف الناس في وسطنا. انا نستعرف بك انت لك تقول انا في مجتمع اسلامي ومجتمع مسلم، طبق، parce que انا الاسلام نحترمه بزاف، وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نحترمه بزاف، وانا متيقن وقانع باللي الاسلام هذا دين حنيف ودين حنين ودين تاع اللي يحمي الضعاف واللي يحمي المحقورين، مش دين تاع فستي تاع تيرليري تاع تجيني انا تغني لي ما عرفتش من غناك انت. ونفس الشيء في الدولة هذه اللي مدايره الاسلام. L'article 2 de la constitution يقول لك l'islam est la religion de l'État، نهار كامل ويخطب عليا. Alors que كي نشوفوا les handicapés، y a de quoi se flinguer، y a de quoi se flinguer. وهذه هي على كل حال، وني نرجع في هذا الموضوع هذا parce que هذا الموضوع هذا يستاهل اكثر من une vidéo. وبارك الله فيكم وبقاو على خير.